اليوم رانا 5 افريل 2025. مازالني دائما نوصل صوتي على الدار اللي درك اللي مازال ما سكنتهاش. على الدار اللي مازال ما سكنتهاش. معكم فرحي فاطمة، ساكنة في بلديه سطاوالي الجزائر العاصمة. كنت ساكنة مع يما في الفوضاوي من 2995، ومن بعد يما توفات، قعدت الدار bien sûr باسمي وبالكوارط بالماء ب l'électricité بكلش، الى كتب المكتوب وشاءت الاقدار في 2018 قصنا الرحلة تاع الفوضاوي كيما حنا كيما ناس. رئيس البلدية سابقا توفيق حراق سرق لي حقي القانوني، سرق لي حقي القانوني واللي هو انا في trois. مع العلم انا عازبه، انا عازبه، انا célibataire. ولازم تعرفوا المرسوم الرئاسي اللي داروا بوتفليقه في 2006 2007 ما كاش حاجة يسموها un F2، ما كاش حاجة يسموها un F2، كاين غير un F3. البنايات F2 ما كاش. رئيس البلدية سرق لي حقي، باعوا مدوا لمعارفو، وانا رماني وحدي من 170 عائلة في الفوضاوي، وحدي برك في السباله دراريه في un F2 مستعمل في الدعاره من 2009. دار مشبوه، مشبوه. الدار هذيك معروفة فيها غير التيكي، غير الاشياء ماشي منيحة، غير الاشياء اللي تغضب ربي، ومكسره كيما راكم تشوفوا. وانا ما نخدمش. الرحلة هذه تاع الفوضاوي ما صارتش معايا، الرحلة هذه ما طبقتش معايا. انا درتها في العادات، درتها في الطاعون، درت الطاعون مده عام في كل الادارات، درت الطاعون في كل الادارات في هذا الشان. يبدلوا لي الدار. خرج الطعن مرفوض بعد عام. كي خرج الطعن مرفوض بعد عام قلت انا هنا امري لله، نروح نخلص المفتاح، parce que عندك droit عام، عندك droit عام تخلص المفتاح. رحت خلصت المفتاح، قلت امري لله راح نسقم الدار. ديت مول الحديد يسقم لي الدار، لقيت شرطي سابق دالي دار، صرا فيه بيني وبينه دواس. قلت له واش جيت دير في داري؟ قال لي انا عندي مشكل مع الدولة، انت واش دخلك؟ قلت له كيفاش انا واش دخلني؟ انت عندك مشكل مع الدولة، طبق لي الدولة تاعك، انا جيت نسكن في داري. قال لي واش دخلك وهذه الدار فيها دعاره وفيها واش؟ قلت له واش يهمك؟ المهم قال لي تروحي منها ولا ندور عليك. هددني هو وهددني الدار، هذاك اللي ساكن مقابلني هددني. علاش هددني؟ parce que هو يضرب، parce que هو يضرب هذوك ويخدم هذوك الاشياء داخل هذيك الدار معاه، يخدم تما. صافي انا لو كان نجي نسكن نحي لهم حياتهم، ما خرجتش عليهم. دايوغ انا داري ما فيها لا électricité لا ما les compteurs ni والو، انا ما ديتش دار، انا ما قصتنيش رحله كيما الرحلة تاع الناس. انا ما باش كيفاش نوصف لكم الحالة اللي جازت عليا، الظلم اللي جاز عليا. والسيد هو اللي كان عاطي له électricité، الجار المقابل كان عاطي électricité للبوليسي اللي دار داري باش يمشي التلفزيون تاعو. ما كاين والو في ديك الدار، parce que يديروا صوالحهم تما، فهمتوا؟ يضربوا ويجيبوا على بالكم، parce que المنصة هذه واعرة على بالكم. علاش راني نهضر هكذا؟ درتها في العدالة باش يخرجوا لي الراجل، درتها في ديسمبر 2019 باش يخرج لي الراجل. لا حياة لمن تنادي، الراجل ما خرجش. صبت روحي في الطريق، صبت روحي مارس 2020، ثالث يوم رمضان 2020، ثالث يوم رمضان صبت روحي في الزنقة. رفدوني رفدوني رفدوني، الناس قالوا لي خلاص. لقيت روحي في الزنقة دايرة كرتون، استغيث لرئيس الجمهورية. الكرتون تشوفوه في ال profil، الفيديو بالكرتون تشوفوني في ال profil. من هذاك النهار لا استغاثة والو، عامين وانا في الكرتون، لا حياة لمن تنادي. وكي خرجت بالكرتون هنا قررت رئيس الجمهورية يبدل لي الدار، دوك نسحق حقي، اعطوني حقي تاعي القانوني. دوك ال F2 هادي، هاد المعفن هذا، الزبل هذا ما نسحقوش والو، لا حياة لمن تنادي. وهذاك الوقت انا ما كانش عندي تليفون، كانت الناس تصور، انا ما كانش عندي تليفون. كان يداروني في الجرنان، كان يصوروني، الله اعلم، كان يداروني ما في الجرانان، بصح انا ما عنديش هذا التليفون، ما كنتش على بالي واش صاري مورايا. كي قريب نكمل عامين درت التليفون هذا، درت هذا التليفون بالعقل. يوتيوب هو الاول، ومن بعد فيسبوك، ومن بعد انستغرام، ومن بعد تيك توك، ومن بعد تويتر. ولا حياة لمن تنادي الى يومنا هذا. هذا الشهر عندي 3 سنين ما فتحت التليفون، ومازالني نوصل في صوتي. ولا حياة لمن تنادي. ومع الوقت وانا في la placette اكتشفت بلي policiers دخلوا رئيس البلدية توفيق حراك سابقا اللي دار فيا هكذا، هو اللي دخلوا باش يعرقل لي، parce que هو هذا رأي توفيق رئيس بلديه سابقا. لو كان صاب من الاول، لو كان صاب من الاول ما نديش دار، لكن ما صابليش ثغره في الملف، ما لقاليش ثغره في الملف، برماني هاد الرمية. وباش بنوري لكم بلي صح ما كاش انا في deux وكاين غير انا في trois، وحقي تسرق من تحت الطابله. liste القائمة اللي خرجت تاع المستفيدين ما كاش اسمي. كيفاش ما كاش اسمي؟ وهذه ال F2 منين جات؟ كيفاش ما كاش اسمي؟ وهذه كيفاش جات؟ كيفاش جات؟ parce que ما كاش حاجة، ما كاش منها Alger Arabe، ما كاش منها تبون يسمع. حتى تبون تاعك هذا حسبي الله ونعم الوكيل فيه. انا مانيش نستنى في التبون، انا راني نستناها من عند الله. تبون يدخل في المعمعة تاعكم، يعني تبون 6 سنين ما سمعنيش. بول سطاوالي، ابوك شنو سطاوالي؟ سطاوالي راهي خير من المراديه. اي راح تلعب Alger Arabe. يلا حتى التبون ديالك حسبي الله ونعم الوكيل فيه. وانا حبيتكم توصلوها له. اذا كنت فحل يا Alger Arabe، اذا كنت فحل وصل له المراة هذه التسجيل هذا، قول له قالت لك حسبي الله ونعم الوكيل فيك انت تاني. قال لك تبون 6 سنين نمشي في 7 سنين مازلنا نهضروا على تبون. ما سبيتش الرئيس، قلت حسبي الله ونعم الوكيل. سب الرئيس جريمة، والله لا ضحكتني. الدولة هذه تاعك راني نستنى فيها من ريق الناشف تجي لعندي. خلي الدولة تاعك تجي لعندي، ما تقدرش تجي عندي الدولة parce que على بالها راني على حق. الدولة تاعك على بالها بلي راني على حق. ما نخافش. علاش نخاف؟ واش نخاف؟ ما درت والو، انا ما سبيتش دولة، قلت حسبي الله ونعم الوكيل على كل مسؤول وعلى رئيس الجمهورية هو تاني، voilà، بصفة عامة، وعلى الشعب الجزائري اللي ما تضامنش تاني. هذا ما كان. اوه ماذا بيا توصلوها له. وراني دايرة déjà فيديوهات، راني دايرة نوكل ربي عليه يا حسرة. donc اذا كنتوا فحوله وصلوا الرسالة هذه لرئيس الجمهورية، وصلوا له هذه النقطة، لاني نوكل عليه ربي، وكلت عليه ربي. انا مانيش نسب. وين راك راح تجيب السب والشتم؟ ما سبيت ما شتمت. ايه دي داري حراش، شحال قالوها لي، عندها قريب عامين وما يقولوا لي دارك حراش. يتفضلوا مرحبا. شرطة إلكترونية ولا شرطة غيرها، جيب لي حبيت، جيب لي حبيت. أنا مرأة ونص و25، إلا يقدروا يجوا يهضروا معايا أنا، ما يقدروش يهضروا معايا أنا parce que على بالهم مع من رايحين يهضروا. ميرا صبري، أنا حكيت حكايتي، صبري نعاود، صبري. هذا من حكيت حكايتي لازم. ما وصلتي صوتك توصلي صوت غيرك. وعلاش لا لا شيماء، وعلاش لا لا؟ الا انا ما حبوش يضامنوا معايا ويضامنوا مع واحد اخرين، الا حكايتي انا ما قنعتهمش يقنعوا حكاية واحد اخرين، علاش لا لا؟ علاش شيماء؟ دايما عندكم الغل والغيرة والحسد في قلبكم، دايما دايما حاجة مليحة تجوا ضدها، دايما الخير ما تحبوش، تحبوا غير الشر، تحبوا غير اللايفات، هذوك اللايفات. فكان نهضر راكم تشوفوا تيك توك واش فيه. ما قلتيش هكذا شيماء، non ما قلتيش هكذا، ما كاينش تهضري عليا. non شيماء عاودي ولي تعليقك اللي قبل، ها مكتوب. حسدتي في حتى واحد اخرين، وبالك واحد اخرى تهضر ولا محتاج يلقى اذن صاغيه ويعاونوه. وين على بالك؟